نسيتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت وضاع منها صوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. ستي العزيزة، نسيبتي العزيزة، العزيزة، ستي العزيزة. ما تعرفوش. يا هلا الله. ستي العزيزة، عزيزة. جابني الوحش والمحبة، لا هو طمع ولا المادة. يا هلا الله. وما هيش normal. تاذ قلتي وثما عزوز أقلغ نوغ البرغول ونا. ستي العزيزة، نسيبتي العزيزة، تاذ قلتي وثما عزوز أقلغ نوغ البرغول ونا. لحظة غاكي غي حاملنا سيقول لنا غنشلهاكن. تاذ قلتي وثما عزوز. نسيبتي العزيزة من يوم ما طلت هالطلة عملت لي عملة ورا عملة ما عرفتش نامي يا هلا الله. ستي العزيزة، نسيبتي العزيزة. وما هيش normal. ستي العزيزة. حجيلة، اش بك تخمم؟ يا اخي مازلت متعاركه انت وتاتا؟ لا حياة، الحمد لله، تقدري تقولي يعني القضية فريناها définitivement. هيا به، الحمد لله يا ربي. الحمد لله، بعد ما دارت لي درس في الوطنية والمسؤولية واحترام تقاليد. أما حياة، المشكلة نتاعي مش هادي. يا اختي غاضني خويا المونجي، راني نخمم عليه. وش بيه منجي؟ يا اخي حياة، راكي normal في مخك، كيفاش وش بيه المونجي؟ ما راكيش تشوفها هي حالته كيفاش دايرة. شبيه؟ تو نهار نهارين يرجع كالعادة. حياة، هذا الخطر ما ظنيتش حالته يا اختي بزاف واعرة. يا اختي عنده الحق، بعد ما كان في شهر العسل مع مرته الله الله، راجل يلقى روحه في الحبس مع المجرمين. الشريف البنات. اوه وين عروسه جات؟ يو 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 يو. صحة صحة. لا حشمتوني ولا. اختي حياة، عندك شي قلم شلوفه rose يخرج على البيجامه؟ خاطر اللي عندي كلهم شسرتي عندي انا، مش ما عندي. عندي ستان ترى شوف هذا. rose هذا؟ اي. اي هو بيد والله، هيك هو هيك هو. عايشك عايشك اختي حياتي، فضلك. اسمعني، ايه ايه محليها ريحتها محليها. اللي عندي انا حكيتها فارغة فارغة فارغة، en plus ماهيش porte-bonheur. من اللي عملتها المنجي وينك؟ hop هيا bye bye. رفيقه، روحي نقول لك، قولي لي واش راه خويا المونجي؟ ça va شوية؟ شنو ça va؟ والله شيخ او كدوش وقلت له اقعد استنيني قصة ضيفرتك حتى نجي نعمل grand ménage في روحي. هيا bye bye، حشمتوني والله. حياة، اسمعي نقول لك، انا قبل كنت نخاف على المونجي، بصح دوكا نزيد نخاف عليه اكثر. تعرفي هديه، احنا عم بالنا راهي شخلوله، هي مش خلوله لا والو يا اختي، كي الزرموميه عينيها وودنيها في كل بلاصة. يا خويا المونجي زهرك مدقدق. ايه زيو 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 زيو، شيء ماكش حاب تسمعنا حوايجها. عندك الحق، فهمتك، انا فهمتك مخر، اهم المهم فهمتك يا زيزو. يا ودي حتى انا راني جربت القفص والحصر والحبس والماكله بالوقت والحساب. نترجى رفيقه، نترجى رفيقه مرتي انا غدوه الحي كان ما يجيكش عفو راسي من عند صاحبك الميجي بالي قدامك، انا مانيش راجل. يا ودي غدوه تكمل ربطيتك وتطير وتجنح في العلالي. حياة، ادخل امي. شبيك لاباس؟ يا حياة، المنجي وخيك وجاي واصفر بخارة يسخف الحجر. بالله امي، واحد خارج من الحبس كيفاش تحبوا يكون وجهه متبرنزي؟ ماني خايفة لا ترجع له dépression. لا لا لا، تهنى امي، وزيدك عنده مرته تتلهي بيه، تتعمل له الزهو هكا وترجع له بهجة الحياة كيف ما يقولوها. مل وهو شنو مشكلته؟ العزوبيه، هنا عرسنا له وارتحنا. ولدي ماهوش عاجبني من اللي جا، مسيكن ما حلش فمه وقال حتى كلمه. نص ساعة وانا نحكي معاه يخزر لي وعويناته فارغه. يا تاتا، ولا غير المنجي لاباس عليه. اسمع، انت لازم لك تلاشيه شويه، هذا ما كان. نقول لكم الحق الحق، خايف عليه من رفيق. واو، تو normal انت يمي خايفة عليه من مرته. الله غالب، هي طفله متروشه اما بيرها غارق، وولدي حنين مساكن، واللي يقولوه له يجد عليه، تمشيش تدونوا عليا. برا امشي ارقد، ويا من عاش الغدوه. باهي يا حياتي، باهي. بسم الله، منين طلعت لي انت؟ من بيت الوانو، كنت نعمل في فازيت، وانت ايش تعمل؟ اش نعمل هوني انا؟ جيت نطلع عليكم نشوفكم تستحقوا شي حاجه. لا لا، ما نستحقوا حتى شيء، منا مريقله، عملنا زويز كيسانتين ونجي ومنا مريقله ça va. تي توا منجي ما يرقدش الليله. ولين باش يرقد؟ حبوا يحكي لي على الحكايات اللي عاشهم الكل، وغدوه كان عشنا نحكي مع deuxième saison. اش قولك في الحطه؟ حطه حطيطه. اسمع، اش قولك في شلوفه الروز؟ شهي. تعرف غدوه باش نطرز قلب bleu لهني على البيجاما نتاعي، وباش نعمل قلب اخر rose في بيجاما نتاع المنجي، هكاك نوليو القلب على القلب. تصبح على خير. على خير. شوفي شو نقول لك، غدوه فطر الصباح ما تجيبونيش بكري، جيبوا كيكة مع 10:30 ل11 فيا. يا منجي تصبح على خير. تصبح على خير يمي. زوز عصي متكابشين مشنوقين بخطايط في الوسط. يعطيك الصحة. بي بي استهلا يعدل فهم اخوي. عصاك؟ اي فيها بطن صغيرة وبطن كبيرة. اي يعطيك والله الصحة، فيها كريكبتين هكا ومحدودين بخطيط على اليسار. يعطيك الصحة، كتباه. سي سي عندها ذي سهلك المقالي هكا مش عاجبها الحيل، كي يقولش عليها شريفة بتحمل عوب، وانت عرضني تبدك يا شخيتي يقول شد علينا اسمها لطيف. يا بنتي امسك الحديث هذه تضيع لك القراية والثقافة. شامك فيها اكتبي سي. اي ما تعيطش بركة. سي يعطيك والله الصحة خميس. شوف الفهم الخط نتاعي بالسوري. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. ايه الثقافة، ايه الثقافة، والله خمسة خميس على خميسة وخير. اقبل باك يا خميس، نذبحوا لك سردوك هند. ايه زه سببش على الثقافة والمعرفة. باش على زوج ماكش باش تتكب ترقد الصباح 7 تخدم. وانت باش دخلك فيا يا بي؟ صباح نخدم وصباح سارح بالبط. تليفوني ناقص. منو يطلب فيه؟ مو كلمة شخصية، هاي désolé معناتها بالعربي سامحوني. بقرونو مش عليك المرة هذه على الكبش جاي غدوة. يا لهوي يا لهوي، شكون تكلمي خميس؟ بابا باش نتكلم ودي. تكلم، شكون تكلمي خميس؟ صلي على النبي يا ودي. هو الو الو، سكرني جاي نزه بن عمي، بالذي لا اله الا هو، في بالذي لا اله الا هو، يا ثم في ما عادش تكلم. انما بحيث الله يعينك خيلي. لا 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 خلي والله لاني عليك خلي والله ها خلي من réseau خلي réseau باهي. سامحني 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 سامحني. باهي باهي باهي، اي في الامان في الامان، تصبح على خير. سلم على خالتي، سلم. خلاص اهدي شوي بدون تحقيق. سببش ندني لك كوباية ليمون، ها وجهك ازرق نيله تقول نقرك الدم. عم اخي وش قولك؟ قال لك بزواجتي من القراية والثقافة نتاعك ولت عندك خطه خرنتها هي ما تخرجش المية. شفتوا كيفاش يرعش رعشان ومازال ما نتاكد اللي باش يغير عليا الا ما يدخلك السي جمال اللي يرجع كيما فيلم هذاك الوساده الخضراء. خلي منجي كي تقوم من النوم يهزكم تتراني. يا حبيبي يعرف يقراني في الحبس، راني مانيش في stage مع السياسة جاني نقول لك. ولا وين نعرف ترى قال لي وين نعرف عليك مانا وين نعرف يا اخي انت قاعد تحكي لي تاك ساكت من قبيلة وانت ساكت. بالله احكي لي بالله احكي لي. تحب نحكي لك اللي رفيقه؟ اي ما لا. اي لا لا شد عندك. شوف يا رفيقه، في الحبس يا لالا يحطوا لنا غنية فيروز، عرفتك نتاع النويا وغنية صح نحبها هيك بيه. اي هيك هي. من بعد يجيبونا فطور الصباح حتى للفرش، بعد ما نكملوا الفطور يهبطونا فهمتني ولا باش ننطلقوا في الانشطة الثقافية. اوه يهزكم للمسرح والسينما. لا لا يا بنتي مش يهزونا المسرح والسينما، احنا غادي المسرح والسينما يجينا للشنوبر نتاعنا راه. بالله منجي يا اخي بالحق في الشمري فما 20 رقبة ولا فيك كليم تاع تليفش؟ 20 رقبة؟ يا بنتي في بعضهم راه. احنا غادي كل واحد عنده ال suite نتاعو، كل suite فيها الشوفه السنترال والبلازما والبركون، وكل بركون فيه زوز محابس قرنفله وحقه، وفي الوسط يحطوا لنا parasol. يوقعوا العشية فهمت لا باش نطيروا شوية قلق. يهبطونا فهمت لا نعملوا footing في الجرده. جرده؟ هو الحبس فيه جرده؟ يا حبيبي يا رفيقه في جرده تقتل واسمها الليريا. معناها انت مشيت تفرهد وانا خليتك هيك عقب مايا وبدي نعيط. بالله معناتها كان نرجع لغادي خير هنا. لا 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 تدفع عليك. ولا توحشتك ولا كان تشوف قديش توحشتك، كان نقلق قديش تتقلي تكذب. تينا تعرف شنو كل نهار نقول يا ربي ان شاء الله يجي اليوم، يا ربي ان شاء الله يجي اليوم. لا غالب. منجي نغزل لي. راني نغزل لك. ما نحب شيء. شبيك راني ضعفت راهو، تعرف شنو طيحت 5 كيلو. صحيح هاي. ما ناكلش انا ولا على خاطرك ولا. على فكرة الميكلة حقا، اسمع شي حويجة طيبيلك. انا باش نقول لك شي ترقد وتخطاني، معمولك ربي يرقد. ارقد يا منجي ارقد، هاني انا سهرة نغزلك ونصلي على النبي. سوا كتيبات راح كتيبات. جميل جمال بك بك معلوش مثل بك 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 جميل جمال بك بك معلوش مثل بك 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 جميل جمال معلوش مثل جميل جمال بك بك معلوش مثل بك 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 جميل جمال بك معلوش مثل بك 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 جميل جمال معلوش مثل جميل جمال معلوش مثل جميل جمال بك بك معلوش مثل بك بك. الو وش احوالك لاباس؟ ما تقولش لا يهرب عليك النوم كفينا. هاي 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 وش بيني نوتوت ماما ولا بيت ياك الحلزون راقد. هاي هاي اسمع عاد نقول لك لا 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 الحديث هذا مش بتاع تليفون راه، تو غدوه في الصباح كيف نتقابلوا تو نحكوا فيها الحكاية. حلزونه خميسه وتوا في من تكلمي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا وفاق مولا بيت، شي تحب تكلمه؟ هاي باه الفهم خويا يحب يكلمك. فهم خوه؟ الو الفهم برا ارقد على روحك. لا لا كبي باش يحب يرقد. لا لا ماك تعرفوا كي لا هو راقد لا هو فايق. هاي bonne nuit bisous. بيبيش بيبيش. اسمع مادام ما رقدتش جتني فكرة في مخي ما تخرش المية. وش قاول لك لو كان اداني منها ال promotion تاع التليفون هذاك وراس النبي محمد تهبل ماشي تهبل تدي العقل لاصل يولي عندك الحق باش تكلم شخصين للصباح كيما انت تحب. وثنا فيها بونيس وقت اللي تصب كارته مش كارته 2000 بركة لايك تكلم مكالمات للصباح اللي تحب. المهم بركك الشخصين هذوك ما تكلمهمش خاطر انت كلمتهم سي وعلاش تحب تزيد تكلمهم مرة اخرى؟ برا دور على ناس اخرى احكي مش لازم. يا ربي، اليوم اسود ليلة كحلة، ما جاكش نعس فاطمة؟ يرحم باباك والله غير مرضتينا. المونجي دخل الحبس ما جاكش نعاس، المونجي خرج من الحبس حمد لله ما جاكش نعاس. كيفاش نديرو معاك دوقا؟ نعطيك somnifère؟ شنيا؟ حاجة تشربيها باش ترقدي باش تبقلي. يا بريزة لا تبقلني لا نبقلك يا اختي، عجبتك حالتي؟ قلت عرست له زعما باش نرتاح انا وهو، يا اخي لا ارتحت انا لا هو. سمعي فاطمة اختي، المونجي ولا باس عليه، او راقد راهو في عبون مرته، وانت هنايا راك ديري في ال mauvais sang. ايه راقد هيك ورحمة بويا عالتاي المنعنع اللي شربه راهو في الحلقة العاشرة. الحلقة العاشرة؟ هذاك هو. شكون؟ ندخل. منجي شبيك ولدي، تحب حاجة؟ لا ما نحب على حتى شيء، نحب كان على قبقبي هنا. وهذا راكي متحيرة عليه. هذا يلحق الحلقة العشرة. مون وي سويت السعد. فتح يا رزاق، يا ربي العماد عليك والطلبة فيك. الله عليكم يا رجال. ربي يحفظك خويا. بابوش واش هذا؟ انا وليد علي، انا خرجت كيفي كيفك نلقاهم. زمش حلونا مالها كباري ليلي. مالها كباري ليلي يا خي يا خي يا خي عظمات يسكسك في الزقاق. قداش قعدت تخمم فيها خي ذي؟ جاتني تو الفكرة، قلت الشعب الكرام بيتقالك، البلدية فكرت فينا حطت لنا محل بتاع ترفيه رفاه. حاجة بابوش باش تحضر روحك للمفاجأة. مفاجأة ليه خي؟ تعرف لوك في العسكر؟ لا هادي، اكل فطور ما تجيب لي كبش هاو الراس. كيكة يولوا عندنا زوز كباش في الحومة. كبش هنا وكبش لها. لا لازم فاهم، الكبش اللي جابوا فيتوري والكبش اللي جابوا خالي العيد تو سنين التالي. انا مغالي غباش جاب كبش. المهم هاو نظفت بيت السيكو سيكو، فمش حط فيها الكبش، وتا نعطيك حليويله تعاون بها روحك، هذاك الكرا باه ما تبداش تشبرش عليا. عندك الحق في الفهم، مش كداري، هات نوري لك تشبريش على قواعده. نارك مبروك يا سي المنظر. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب تقدر خير. تفضل يا سي الفاهم. نعم، مش قلت بطلت اخويا؟ والجواب صحيح، صحيح بطلت من الخدمة في القهوة، لما كنت ما بطلتش شرب القهوة خاصة كنت تسربيني انت. شوف الفاهم، انت ظاهر فيك فارق يلعب على السكر الصباح، وانا ما عنديش خلوق للعركره. يا ودي لا سكر لا زبيب، سيس روحك لا يتقطع لك عرق، على يتقطع لك عرق راهو مخطر. شد هذاك القش نتاعك تيني. ملا راحة بالسلامة. مش عايدس اكسبريس. اكسبريس يعيش خويا. وانت يا عزيزتي شنو هي تشرب؟ direct خفيفة كالعادة. مش هكا الناس كبيرة اختي عايدة، ان شاء الله تخطف المرة هذه. نعم؟ وين يعرف اسمك السيد؟ وشنية هذه ان شاء الله تخطف؟ يا اخي مش قلت لي اول مرة تجي القهوة؟ اول مرة تجي هذه هذيك معشة لنا، تفس بعد تغسل وجهها لنا في القهوة. شنو توا خويا؟ جايين نعمل في قهوة ولا تسمية لكلامه؟ يا عايش بنتي، عايش بنتي ما تدخلش في خاطري. شنو هذا وسي الفاهم؟ اسمع المرة اللي فاتت عديتها لك، اما المرة هذه باللازم من نوصل لمدام حياة هاني نقول لك. اسمعني سي المنظر هنا توا client كي كليانات الكل، واش يا اخي فلوسي فلوسنا فلوسي كروية، وزيد الطفل مازالت عينيه مغمضه، خليني هكا نفيقو قبل ما يتطربق عليه المنديل. يا ولدي شو مدخلك انت؟ يخرج عليه برا يرحم والديك خليك مع الواحد. استنى خليني نفهم شنو تقصد يا اخي انت؟ لا ما نقصد شيء، ما نحبش نجبدها الوليه والطفله خاطئها، لما كنتي كل نهار تجي معها نوع، فهمتني؟ الطفلة تحب تستحسن تنسى الماضي الأليم تاعها، والله أعلم إن كنت بحث. ليه ما تسمعوش يا رمزي؟ يكذب عليك. يكذب عليا؟ يا رمزي يا رمزي يا رمزي يا رمزي، هذا سيدي الثاني رمزي الجمعة هذه برك. تو عاجبك هكا، عاجبك هكا يا سي الفاهم، عاجبك؟ برا تبرم جيب سك براس للمعلم فاهم، كواجك كرامبيت. منجي مشى زعما. اختي حياة، صباح الخير. صباح الخير. ما شفتش المنجي؟ انا نسالك على منجي ولا انت تسالني؟ مش بيت حذاك؟ لا لا، انا فقت ما لقيتوش، مشيش عم في روحه حاجة زاده. ليه؟ تهنى، هذيك تلقاه راقد حذا امي. راقد فمه. معناها خاتم وصديق وقنفيد وعواده وغنينه بيت فمه. سعيدة رفيقة. صباح الخير يا غالية. منجي بيت بحفاك؟ ياه، وطي صوتك خليه يزيد يرقد شوية، تعب وليدي مسيكن، دوب ما حط راسه وتعدى في الطويل. وانت لاباس؟ Ça va؟ رقدت بالكدا؟ على الاخر. هيا باهي. يا عواز الفلفيلو ما قال لي وقلت له، يا عواز الفلفيلو ما قال لي وقلت له. ايوا وليت لي فريد الأطرش. لا لا، الحكاية مش سهلة بالكل يا رفيقه. المراة ترفيع حتى الباك وباش تجيب لي الاربعة. مش مشكلة، هاتو نقلب المشامي ونمشي كارته ونشوف الطرح عند شكون يخرج. ما قال لي وقلت له وما اللي وملت له. ما جات والبنيش. ايش يهمك انت؟ عندي شوية استخبارات. الله عينك. الله عينك سيدي باشا، سمالكم إرثة. وين ماشي؟ راح جاي. واش بيك؟ شو بيك ان شاء الله؟ لا شيء حبيت نجدك على حوايجه وبرا. هلا من اعلم اخوي. انا ما تعلمي. سنة حسب رايك يا خميسه. وين تصيفي؟ نهار مغلب، واش ما صيف ثاني؟ اللي يسمعك تتكلم يقول هذا كل عام يهزهم لتبركه وسنة ناوي باش يصرف لهم في اسطنبول. اي نهار اليوم ثمار انت وخوك مفطومين عليه. ودي يزرب روحك بركة كلب، الدرج بحساب وراه في ال commerce. اي لا حاضر اللهم بارك. حبيت اخويتي نجدك برك على ما تعني. الجيب هذا ما عندكش ما اكثر منه شوي؟ لا لا والله مصباح ولا لا وجه هذا هو اكثر واحد. وانت وعلاش تنشد؟ لا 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 مش على حاجة، كنت كان يظهر لي شوية وافي عليك، تقول انت طويل مش مواتيك. وشنو رايك اخويتي كان زيد تكفي فيه فتيتك كما تقولي انت، تعطي فيه قدر شبر. زعما تقول انت شبر؟ نوقل نحس فيه زايد كان نحيه خلاص يمكن خير. انا زعما ولا تنحيها ما تخش لداخل نحيها لي جرتيله ولا حاجة اخرى. ودي واش من جرتيله؟ هذا سليبك الحسبة راه. يا بنتي خشي نحي الطبل نولي نرقص لك هنا في الزقيق. اللي عطينا باش ترقص خلاص الله مبارك. تحبش نلبس لك سفساري مشو خير؟ امشي حتى قشه بيا، يا بنتي خشي يرحم بالك تنحي عليا الطبل خليني مسلم. اسباكس. هاي تفضل سيدي. ربي يكثرهم عليك. يعيشك. انا مشروع في خال، خويا مشينا بالبركة والرفاه والبنين. يعيشك بارك الله فيك سي، سامحني ذكرني باسمك. الفهم فهم commerce. تشرفوا سي الفهم، اما ما قلتليش تعمل هوني في الحومه. مش نعمل، نخدم مسكين انا. معناها ولد حومه انت. لا واشي، سلطتي مقصوصة هوني. واش تخدم سي الفهم؟ انا حال محسوب تقول رجل اعمال وفاء. كيفاش محسوب؟ معناها كان عندي restaurant وكان عندي نقل سياحي وبعد كده سكرت ال restaurant. ايوا علاش؟ شغلوا في الهريسه. Ah bon؟ هذاك علاش؟ لا نفدلك عليك، ما قصيت تو قاعد نخطط ونخمم في مشاريع جديدة. مالا مرحبا بيك، وانا المحسوب توا ولينا جيران. جيران انا واش تسحق اي حاجة كلمني، انا عندي علاقاتي ونتفاهم. مادام عندك علاقات مالا كلمنا رئيس بلديه، انا شوية retard في الرخصة. ما رئيس البلدية راني مانيش خالط عليه برشا، لما كنت وزير الداخلية تلقى هكا ولا واش؟ تنصب دينار لا يطلع ديرك direct، هاي في الامان. في الامان. شبيك تغزل؟ سايس يا بنيتي بشوية، تبدا في دارك دقدق الميعنات الكل. الله يبارك يا غالية. فريزة صباح الخير. صباح النور. والله يا باريزة باش تخلي عليا بقعة قد جبل والله. الله يسلمك وكتر خيركم. ايه واش تحبي، هذه هي الخدمة ونخلي la carrière ديالي ونقعد résider هنايا. حقا هذيك التشخلوله واش دارت لك كي تعلق المنجي؟ عندها باش تدير يا حنونتي، بلعت السكينة بدمها. صباح الخير. صباح الخير حيوته. امي شيخه منجي بيت حذيك مش هكا؟ اش تحبوا يعمل؟ كما احنا نقولوا الميدان في الجزائر، نقولوا من غير يما وبابا الناس كدابه. الولاده غلبت الوساده. حياة حجلة مازالها راكبة؟ ليه؟ قامت بكري وخرجت. خرجت؟ وين راحت؟ قالت عندها قضية وتجي. هاي شتي نهار اللي نسافر فيه جاء على القضيان. يوسع بالك يا باريزة، قالت لك عندها قضية بالك أكيدة. خليني يا فاطمة اختي، هم دولينا يطلعوا هكذا ديما نهار اللي نسافر فيه هكذا طلع لي la crise de nerfs يسود لها السعد. سعيدة يا منجي. سعيد يا امي. صباح الخير يا حبي، رقدت بالكدا. اوه احشم شوية. شنو نحشم؟ مش عندي قلت انا، قلت الرجل يا حبي، تحبني نقول له يا وفني يا ماشي. ايجا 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 يجي يا قلب حبايا، شوف عملت لك اومليت تاكل على صباعك نطب جاي. تعالي يا ايبي، اي كولي زيدي اش قولك؟ شنو فنا؟ بشوية باش تخنقني. لا لا إيه ما عنديش بشوية، شنو؟ عرفت راك من انت في الحبس انت عرفت. بشوية باش تقتلني ولدي. ايش قال لك؟ هو ولدك وراجلي زاده. يا غالية تلي اشرب قهوتك. شي حبوب يقولوا عليا؟ شنيا؟ هكاك مخلي راجلي مانيش لاهي بيها. اشرب. حيت. اشرب اشرب. زيد اشرب شوية، زيد اشرب. بسم الله عليك، بسم الله عليك. بسم الله على خاطر عينيك، بسم الله عليك. لا لا والله تنجم، بس عليك. يا روحي انت كل كل زقق كل ابلع بلع. يا ابني. الله بي باشا يرزني فيها ان شاء الله. سي حامد دي يعطيك دي. انهار مغلق اف فكرون هاش بيك. انا تلصيت عندنا في السوري خلاص. يعجبكش الثاني يمكن ياسر كان نكمل على المعدل هذا نطلع كتاب السوري خلاص. عسلامة اختي. عسلامة، مرحبا بك اخويتي، تفضلي الحمد حنوتك راهو تحبي حاجة؟ ربي اختي نقاش عندك سويك. شيه؟ سويك. ما عندناش سواك اخويتي، مش كتشوفي فيه الحانوت بكله سيليه، لما هذوما الكل جايبتهم من الخارج راني، تحبي نطيح ليه قدره الحانوت، مش الحانوت، البوتيك ونبيع لك السواك، يعجبكش الثاني، بري سوق البلاطة وتلقيه. باهي باهي، وانت شبيك تدز اختي، ما لاباس، ملا حالة هذه، هاني ماشية بالسلامة. يعجبكش الثاني، تعلمت لهم السوري ولا يتكلموا بالعربي، كلمة ربي بالسوري لا، وش ذا؟ انكر وياه. هاو جام تاع السوري بيدو. صدقيني جاي مخلوقة، عندي ليك كلمتين خفيف نظاف. أولها ما فهمتك، يعطيك والله الصح. يا بنتي دوما فمك خلينا نتكلم. واش هاك تكلمت؟ قلت كلمتين، أول هام هذاك هو، واش تحب؟ أولها ما أنت تعرفيني علاش نمشي وعلاش نجي وتعرفي مخي، وتعرفي ثانيا باللي نايا مشني مسيان، لذا احترمي روحك كمخلوقة ونقصي من ال politique لا يتخلط لها الماء والزيت. أول هام الزيت والماء عمرهم ما يتخلطوا مع بعضهم، يما قالت لي الزيت ديما يركب فوق الماء، كيما برشا عباد يجي من تالي ويقول مالي، لا نقول لك لا هذا لا هذا وخاصة هذا. وانت اسكت اسكت اسكت. ثاني هام نبي على اخوك المخاتم، راني نروح عليه للدار ونلقى الكبش غادي بالذي لا اله الا هو مغناني ذابح ومدني عليه مرمز. ثاني هام روحك اخي، لا عنا لا بصل لا عنا حمص، باش تدنيه المرمز. واستنانا الساعة انت، وين باش تمشي اخي حتى اللي نتروح؟ مش القطع الرقبة خميس. هلاتنا وين جت ذي قطع الرقبة؟ باريزة وخيتي من الساعة وانت تغسل، ما قلت لك حياة كلمتها في التليفون وقالت لها هاني في الثنية. في الثنية ايه. لا لا راهي في عنابة وراهي جاية فوق الجمل، هيا ما تمسخروش بيا صح؟ وانت يا حياة على بالك بكاش حاجة وما حبيتيش تقولي لي. والله ليه تتا ما نعرف حتى شيء يا اخي، علاش باش نخبي عليك؟ كيفي كيفك. وين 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 على خير؟ شنو هذه وين على خير؟ خارجين باش يعملوا دوره، ما يصيرش ماو ملا يا منجي ما تخرجش، مازال تعب يلزمك ترتاح. لا لا ماهوش تعب، الراجل لاباس عليه، ماهو منجي ماهو حبيبي. يا امي مانيش تعب انا راهو، يا حبيبي يعني نحب نخرج نبدل الجو، فديت راني. مالا انا نخرج معاكم. يا حيوته. امي تخليه يخرجوا يعملوا دوره يسرحوا سويقاتهم. يا خالتي انت مش قلت انت ركيبتك يجع فيك، راه باش يخرج معايا راني مرته، انا مرته تانا علي مرته. جيتي من الصباح وانت في الزنق وعلى بالك باللي اليوم نسافر، كون ماشي شوية نضربك. يما normal وش بيكي ما تزعفيش عليا، كان عندي شغل urgent ورحت فريتو هاني جيتك. يما عندي un petit message ليك من عند واحد ما تعرفيش. ايوا كي تقعدي بيا هنايا كيفاه تجيبي لي un message من واحد اللي ما يعرفنيش؟ oui قال لي قولي mamie bon voyage. انت يا عمري مبروك. يا بنتي العفة لينا، يا بنتي العفة لينا. يا ربي ماشي يا حبيبي. بشعري انا مغلي يا اخي، جيب فيهم الرومان الكبش. انا نسأله شحالك؟ كفارة ولا توحشتك؟ ولا توحشتك يا المنجي، خليك اسلام تقديرها فيك. عايشك ربي فضلك، عايشك عايشك. تعرف المنجي والله قلبي يتحرك عليك حركة. انا لاحقك قليب يا صاحبي فاهم. تعرف ما كنت انا هذا خويا يعطيك واحد حاجة ملفوفة هكا ما غير لا تثبت تشوفها. اي ما بوهيلي خاطر هو بوهيلي هاي يمشي. الله غالب فاهمكم ولاد الحرام يا صاحبي فاهم. نقول لك حاجة ضربة من جيك كيما صاحبك يا صاحبي. والله يا زين الصحبة تو ما عديت الجملة، هاو بابوس بن عمي ولحمي ودمي جنب لا، الثقة لا. يا ولدي صحاب في السماء تو ما عادش فما صحاب، هاي نمشيو. يا اخي وين هو حلزون؟ حلزوني اصفر زي الكلب وذنه مدودة. ايوه هيا سلمنا عليه و bye bye. هيا يا رفيق هيا. اسمع بالله سلمني على اختي خميسه برشا برشا. سلمت عليه يا رفيقه. لا لا شي تو. والله زوز عصافير بتاع زيتون يهبل خلاص. الحمد لله عليك الفيتوري. الفيتوري بتاع وذني وينك يا ودي؟ شعري شايف وانت تو ما جيت. ايه يا ودي قوي صوتك مانيش نسمع فيك. ماشي خير، هات شنو؟ ترش ان شاء الله. ايه جيب على برويتها انت تو. ازرب يا ودي بركة. ها نتكلم فيه يا سيبه يا ولدي. نسمع فيه. ريتش المنجي ومرته. ايه ريتهم ريتهم. ايه منين نمشيو؟ يا ودي باش نعطيك الفيتوري. تتكلم من هنا من هنا. يا ودي انت شو مداخلك تو من اللي تتكلم فيه؟ مالي مغلب، ازرب روحك بركة. شابك كرامبيل بالذي لا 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 هو اختم بالارهاب كان الجهل والتخلف. حق حجله سيد احمد راهو ميت بالفرحه كي سمعها. مازال ما على بالوش. واه كيفاش في بالوش؟ ما برد دمك يا وخيتي، هكا هاو كي يشدك الحس وقتها تقول له حياتي هنا راكي تمسخري بيا. تمسخري بيا؟ يا بنتي شبيك يا اخي؟ صغاريت وفرحه وامك قريب تفلت الطيارة وراجلك ما في بالوش. مش فيها هادي حياة normal. كيفاش normal؟ لا حلوة هذه والله حلوة normal. اسمع اللي نقوله لك، انا نقول لك رد بالك على روحك، وتوا لازم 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 تنقص من الحركة وتنقص من التنقيز والعصب. ايه نعرف، هو الضحك بزاف والغناء والقهوة واللاتاي. امي انا هوني. صحة صحة، وين مشيتوا؟ وين مشينا؟ هربوا عليا يا حياة، جريت جريت ما خلطتش عليها. تضحك. شنو هربوا عليا امي؟ شنو هربوا عليا؟ بالله انا نقول لك هربوا وانت تضحك، تضحك عليا ولا انت؟ لا والله لا يا امي سامحني، اما انت زاد يا امي كثرتي، صيبهم شوية، ما عندهم وين يمشيوا. ما عندهم وين يمشيوا. باهي يا حياة باهي، نوريك يا رفيقه. عجبكش تو؟ اسمعي يا اخي ماشي قالت ركايبها يوجعوا وما تقدرش تمشي. حتى انت يا حجايله ركايبها مع المنجي ما عادش يوجعوا، تولي اكثر من الحبيبة الغريبي. هكا هو يا بي، وبدات ال partie ويقدم ويوخر قايزم دم يجيبوا مفروش. يقوم الكبش يعاود يقدم ويوخر تايزن، يقردح له تقرديحه دم دم تاك يجيبوا ملطوخ. يعاود يقوم الخروف قاعد كان يقوم مات. الله اكبر، بالله لا مش نجم، المسابقة نتاع فيها برشا فلوس. ثم لا فيها الشربة يا ولدي بكلها عط. شوف يا بي، البلاد هذه وخاصة بعد الثورة عايشة من حاجتين، القرون والنطيح. لا فضة فوق يا هديني، لا فضة فوق، فعلا تو الناس الكل راكبة فرداعي والمركوب سيكو سيكو. بالله سكر علينا فمك سي البدران، خلي يكمل حداثة، حكاية فيها مستقبل. شنو يا بي يضر لي فيك، عامل منها مستقبل كبير انت. اسمعني نسيك على حاجة، الجواج ليك وللحبايب النطاح، sinon من نهار الاولاني تروح به الشوالق على كتافك وتعديه للمشوى côtelette. ما تخافش، لا صاحبك عنده زواج، تو تشوف الكبش بيجيبوه لي الفيتوري، وزدت نبهت عليه قلت له ذكي ومزور. اشنو هو مزور؟ اخي داخل المسابقة نتاع الشطرنج هو. يا ولدي هذا ينتيح يلزم الجواجي يلزم القلب. علاش نداني بيه انا كبش حضروت كيفك انت ابو هاني؟ ما نحب كبش ذكي ومزور باش كي ينقر يعرف وين ينقر. السلام عليكم. تو جاي الفيتوري بالذي لا لا لا، هو كان بعثت الكبش باش جيبك راهو جابك من القبيلة. جبته. هلا واش اخي راك باعث راجل احمر كيفينا ومش باعث فكرو. هيا هيا وانا. سامحني هذا كبش؟ كبش هذا؟ هلا تشوفيه زرزمية قدامك. ها ولدي راهو غير مرار شكامش ومستانس بجو المدينة، اش عليك فيه تو يوالف تو يوالف. واش يوالف في النهار ينجم يطلع قرون؟ لا عاد سامحني انت راهو حكاية القرون هذه ما قلتها ليش راه، هاونا نقول لك، قلت لي الفايد يكون مزور وذكي بمارت كسكرة التن تاع عم بابوش. يا قطوس هذا يا بي. مياو كس. تضحك انت برا الفيتوري الله يطين ليك عرق الذكاء. هادي زيد كيما قال العبيد والشهيبه، لا تعطيني كبشن، جيب شكون يجيب الكبش يا ودي نحبوا بتاعتنا طيحنا. اخويا عدنا ندري عليك حاجتك به لنطيح، في بالي باش تربيه وتحن عليه. واش دار لي يطيحنا؟ شوف يا بي انا ننصحك نصيحة مو الخو الخو، يلزمك على جناح السرعة تهز تلقح له على الوعوشه وحسبه الريح كذلك. مياو. زدت تضحك عاجبك؟ حليلي وش بدك تكحر لك يا اخي؟ تحب تتعرف عليا؟ اللي ما نبطاش. روحي يا منجي روح وتنتفاهموا، يا ربي دليل. امي تحكي وحدك؟ لا امي لا خالتي لا جد بابا. هاو جيل اكسو ثم وكلمه لا، فهمتوا؟ خلاص تاتا ما تنرفيش روحك، ها نقدسو ونسكروا فمنا. الله يعطيك الصحة. عايشك الله يخليك ليا. السلام عليكم. السلام. هل فما؟ تستناو في حد؟ اي نعم، عندنا في شكون نستناو. اوه رجعتني ولا نسخايبك السنة فيا انا والمنجي. شو شري لي شو؟ قال لي سي المنجي. اش قلت لك ماشية معاكم؟ نهبط ما نلقاكمش. واحنا مش قلنا لك نحبوا نخرجوا وحدنا. رفيقه كلمة لا. يا اخي ايش قلت لك انا؟ مش قلت لك انا كي تكلموا رجال نسمعوا شي حلو في ماما. يا الله يبارك يا جيجي، الله يبارك، سامحني. جيجي. امي بالله شنو المشكلة اللي عملتوا لي هبه؟ تقول لي شنو تحب بالضبط انت؟ نحب نعرف وين مشيت وهالمخلوقه اش قالت لك. اولا وين كنت في حاجة تخصني انا؟ ثانيا هالمخلوقه هذه اسمها رفيقه مرت المنجي اللي قدامك. ثالثا المنجي هذا اللي قدامك راسه يوجع فيه وتعب من رقاد على السطاك. لذا معمولكم من ربي، معمولكم من ربي، خليوني رايض انا، واللي عنده حاجة يحب يقولها لي يأجلها الغدوه ولا بعد غدوه، واذا كان نسمع من شيء واضحة ملا منجي. حاجة اخرى نسيت ما قلت لكمش، يا حسرة على المنجي اللي تعرفوه مات دفنتوه في الحبس بتاع المرناقيه، شفتوه المنجي هذا اللي قدامكم؟ هذا واحد اخر يخطف له كيف الشبيه، مش ربي هو يخلق من شبه 40 ولا؟ هذا المنجي نمره 39. رفيقه اخلط عليه البيت عندي ما نحكي معاك راس راس. يا خالتي بالله لا تاخذ في خاطرك، راهو الحبس يعمل هكا واكثر. قال لك حاجة، انا خالي عبد الحميد كي خرج من الحبس بالليل العظيم تقولش عليه انسان اخر. خالك عبد الحميد شد ربطيه؟ ما لا انا ما حكيت لكمش. خالي عبد الحميد هيك زقلع كبير، العبيد سبق الخير هو سبق البنية نتاعو. يا رفيقه جيت ولا؟ لا لا جيتك جيتك، خليني نشوف المنجي شبيه ومن بعد نرجع نكمل لك بقية الربطيات. صار هما كاين بزاف؟ ما لا خالي عبد الحميد اللي كان يعدي في الحبس اكثر من يعدي في داره، خد بالك. برا يا فوزي غربيك ما غريت بيا. نسيتي العزيزة. نسيتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت ضاع منها ثوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. ستي العزيزة، نسيتي العزيزة، ستي العزيزة، ما تعرفوش يا هلا والله. ستي العزيزة عزيزة جابني الوحش والمحبة، لا هو طمع ولا المادة. يا هلا والله. تاذ قلتي وثما عزوز أقلغ نور البرغول ونا. ستي العزيزة، ستي العزيزة، تاذ قلتي وثما عزوز أقلغ نور البرغول ونا. لحظة غاتي غي حاملنا سقولنا غنشلهاكن. هذا قلتي وثما عزوز. يا هلا والله. سيبتي العزيزة من يوم ما طليتها طلة، عملت لي عملة ورا عاملة ما عرفتش نامي يا هلا الله.